السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب، لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. Donc اليوم غنشوفوا la correction ديال ال contrôle الثاني، devoir surveillance 2، semestre 1، بطبيعة الحال contrôle ديال ال maths، première année collège، كما كتشوفوا 2020 2021. Donc هاد ال contrôle التوقيت ديالو ساعة واحدة فقط. Donc اول حاجة نكتب le nom et le prénom ديالي، ثم نتوكل على الله تبارك وتعالى ونبدا الاجابه. اذا كما كتشوفوا عندنا في هذا ال contrôle هذا، عندنا اول حاجة compléter le tableau، يعني اتميم الجدول. Donc شنو عندنا في هذا الجدول؟ عندنا le nombre A هنا، وهنا عندنا le nombre l'opposé ديال A، صافي. Donc حنا شنو قلنا؟ قلنا عندنا العدد وعندنا l'opposé ديالو، très bien، وعندنا la distance A 0. Donc خصنا نعمرو هذا الجدول. La question الثاني، donc نمشيو مباشرة لورقة الإجابة باش نبداو نجاوبو على التمارين. Donc عندنا هنا العدد A هو هذا، وهنا عندنا l'opposé ديالو. Donc حنا نبداو بالخانة الأولى. إلا كان A égale 1,2، l'opposé ديال A شحال خصو يكون؟ L'opposé ديال A يكون هو moins 1,2، صافي. هذا هو l'opposé ديالو. L'opposé هما اللي كتكون عندهم même distance à zéro، كتكون عندهم نفس المسافة بينه وبين الصفر، وكتكون le signe مختلف، هذاك يكون عنده plus وهذا عنده moins. Donc هذا هو معنى l'opposé، يعني العكس ديالو من حيث الاشارة فقط، اما هذه القيمة فهي نفسها. Donc هنا الجواب غيكون هو moins 1,2، donc لان l'opposé ديال 1,2 هو moins 1,2. دابا هنا لاحظتوا معايا، هنا في الخانة الثانية ما عطانيش A، انما عطاني l'opposé ديالها، عطاني هو moins 0,6. Donc الا كان l'opposé هو moins 0,6، donc A شحال تكون؟ تكون هي 0,6، voilà. هنا عطاني A هي moins 4، و l'opposé ديالها شحال خصو يكون؟ يكون هو 4 من طبيعة الحال، ولا plus 4، بحال بحال. لاحظتوا هنا في هذه الخانة الاخيرة ما عطاني لا A لا l'opposé ديالها، عطاني la distance à zéro. واخا، الا كانت la distance à zéro 7، donc الا كانت la distance à zéro 7، يعني راه A هو 7 و l'opposé ديالها هو moins 7، والمسافة à zéro هي 7. باش تفهموا، عندي هذا هو l'axe des abscisses، ياك؟ عندي هنا 0، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. وهنا شنو تكون؟ Moins 1، moins 2، moins 3، moins 4، moins 5، moins 6، ainsi de suite. Donc نرجعوا للعدد الاول باش تبان لينا. Donc عندنا العدد A هو هذا و l'opposé ديالو هو هذا. Donc الا جينا نشوفوا العدد A هو 1,2، 1,2 تقريبا هي هذه، c'est clair. Donc هنا كاينه A، l'opposé ديالها غيكون هنا هو هذا، يعني 1 moins 1,2. Donc المسافة ما بين ال zéro وهذه هي شحال؟ هي 1.2. المسافة ما بين هذه، ما بين ال zéro وهذه، هي 1.2. Donc المسافة دائما ما كتغيرش، دائما كتبقى positive، la distance à zéro toujours positive، donc هي 1.2. هنا المسافة à zéro هي 0,6، donc هنا هي 0,6 وهنا هي 4، لأن المسافة la distance à zéro toujours positive، دائما المسافة positive، دائما موجبة. شنو اللي كتكون عندي سالبة؟ La distance à zéro، très bien. La distance à zéro الا كانت في هذا الاتجاه كتكون négative، كانت هنا كتكون positive، très bien. ندوزو la question الثاني. La question الثاني de compléter en utilisant هاد le signe. هادي اش كتعني؟ Inférieur، وهادي كتعني supérieur. Donc هادو هما les جوج les signes اللي غنستعمل، soit غنستعملو هادي، soit غنستعملو هادي. Donc هادي supérieur بحال 7، وهادي inférieur بحال 4. بانت لكم؟ تبارك الله عليكم، très bien. Donc حنا نستعملو le signe inférieur et supérieur. Donc vous allez moins 7,7 et plus 2,3. Donc حنا كنعرفوا ان les nombres négatifs واخا يكون حتى مليار راه toujours صغر من nombre positif، يعني واحد العدد négatif مهما يكون راه toujours صغر من الاعداد الموجبه، صافي، وصغر حتى من ال zéro. Donc هنا غنستعملو donc moins 7,7 تكون inférieur à plus 3,3. Très bien. Et 0 مع هاد la valeur moins 120. Donc عندنا 0 وعندنا moins 120، 120. Donc شكون اللي كبر؟ واش ناقص 120 ولا ال zéro؟ Très bien. Donc ال zéro كبر لان ال zéro جا هنا وهادو جاو لتحت، les nombres négatifs. Très bien. Ensuite, plus 23,8 et 12. Donc les deux nombres بجوجهم positifs. Donc positif، غنشوف شكون اللي عنده اكبر distance. Donc 23 كبر من 25. Donc 23,8 supérieur à 12,5. واخا هذيك plus كاع ما دوخنا هنا، لان حتى هذا عنده plus، لان العدد les nombres positifs soit درت plus soit ما درتهاش ماشي مشكل. واخا عندنا moins، لاحظ معايا هنا، moins 1,11 et moins 1,111. Donc شكون اللي كبر هنا؟ واخا جينا لهنا، هاي شوف شوف، ها ال zéro ياك، ها moins un، هو هذا moins 1,1. لا كانت moins 1,1، هنا moins 1,11 غتكون فوق منها شويه، و moins 1,111 غتكون فوق منها هنا تقريبا. Donc الا كانت هذه هي moins 1,11، هذه غتكون هي moins 1,111. وبالنسبه les nombres négatifs راه اللي تيكون قريب للصفر هو الكبير. Donc شكون اللي قريب للصفر هنا؟ اللي قريب للصفر هو 1,11. علاش؟ لان 111 هنا جات من بعد منها. Donc شكون اللي غيكون كبر؟ هذا هو اللي غادي يكون كبر. ردوا البال. Donc بالنسبه les nombres négatifs راه اللي تيكون بعيد من ال zéro هو اللي تيكون صغير. Donc هذا هو اللي بعيد من ال zéro، donc هو اللي صغير، donc هذا كبر منه، واخا هذا فيه جوج ارقام بعد الفاصله. صافي، très bien. Ensuite, on considère la droite graduée suivante. Donc, عندنا la droite هذا. Donc, ثم عطاني compléter le tableau suivant، يعني اتمم هذا الجدول هذا. Donc عندي les lettres هنا A O B C. لاحظت ها C فين كاينه، ها O، ها I، ها A، ها B. Donc طلب مني نعطي l'abscisse ديال كل point. Donc هذا السؤال انا متاكد انكم عارفينه مزيان. Donc الا بغيت A نعطي l'abscisse ديالها، فين هي A؟ هذا هو l'axe، هذا هو la droite graduée. Donc غنجي ل A وغنمشي لل point اللي فيها A. Donc هاد النقطه اللي فيها A شحال القيمه ديالها؟ Donc باش نعرف القيمه ديالها شحال خصني نمشي l'origine. L'origine هو هذا، هو ال zéro. Donc ال zéro هنا، التدريجه الاولى اللي بعد ال zéro هي شحال؟ هي الواحد. اذا وبالتالي فان كل تدريجه فيها واحد. راه ماشي ديما، راه احيانا ممكن يجي يكتب لي الاستاذ جوج هنا ولا ثلاثه. Donc خصني اولا نشوف التدريجه اللي من بعد الصفر شحال القيمه ديالها. Donc عندي ال zéro وعندي الواحد، donc ما بين التدريجه والتدريجه واحد. اذا حتى ما بين التدريجه وهذه غيكون واحد. اذا كان هذا واحد غيكون هذا جوج. Donc l'abscisse ديال A، في A l'abscisse ديالها غيكون هو جوج. Donc غنكتبو هنا جوج. وفي l'abscisse ديال ال point اللي من بعد A هو O، فين جات؟ فوق الصفر. Donc l'abscisse ديالها غيكون هو zéro. والواحد فين جا؟ شنو هو الحرف اللي فوق منه هنا؟ دابا طلب مني الحرف، عطاني l'abscisse، طلب مني الحرف، donc هو I، I. Donc الواحد هو I. B فين جات؟ ها هي. Donc هادي وجوج، ثلاثة، أربعة. Donc B جات في أربعة. نرجعو C. لاحظت C عندنا هنا zéro، هنا عندنا ال moins un، هنا moins deux، هنا moins trois. Donc C جات في moins trois، l'abscisse ديالها هو moins trois. لاحظتو هادشي شحال ساهل؟ تبارك الله عليكم. Très bien. هنا قال لك اسيدي placer le point M. عطاني هو l'abscisse ديال x يساوي moins 5. Donc الا كان x moins 5 غنمشي مباشره نقلب على 0، moins 1، moins 2، moins 3، moins 4. ها هي moins 5. Donc هنا غادي تكون le point M. صافي، حولي واحد الدقيقه باش تبان لكم ال point M. Donc هنا قلنا 0 ياك، هنا moins 1، moins 2، moins 3. Moins 4, moins 5. Donc هنا خصها تكون le point M. صافي، في هاد ال point هاد، هي هاد. Très bien. Ensuite, donc, l'exercice 2, calculer. Donc, on a d'abord les calculs des nombres relatifs. Donc, on a 0,2 plus moins 0,2. دابا هنا عندي l'addition ديال deux nombres relatifs. Donc هذا راه عنده plus وهذا عنده moins. Donc عندي عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفتين. Donc إلا كانت عندي عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفتين، واضح، هذا عدد عنده زائد وهذا عنده ناقص، إذا عندي عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفتين. إذا اش كندير؟ أول حاجة كنحتفظ بالإشارة ديال العدد الكبير. شكون هو العدد الكبير هنا؟ إذا كتلاحظوا هاد العددين هادو عندهم نفس القيمة، وبما أنهم عندهم نفس القيمة خصكم تعقلوا على هاد المسألة. هادو هما اللي كنسميهم nombres opposés. إذا إلا كان عندهم نفس القيمة، هذا 0.2 وهذا 0.2، وهذا عنده moins، هذا عنده moins وهذا عنده plus، إذا هادو كيتسموا opposés. Opposés، خصنا نعقل عليها مزيان، هادو deux nombres opposés. اذا النتيجه مباشره كتساوي 0. صافي، نعطيك مثال، مثلا عندي ناقص 7 زائد 7، اذا هذا moins وهذا plus وعندهم نفس المسافة à zéro، بجوجهم 7 7، اذا هادو deux nombres opposés، ال résultat مباشره. هذا مثال عطيتكم خارج على التصحيح، عقلوا عليها لان ضروري غتكون عندكم في contrôle. Très bien. من بعد سيدي عندنا moins 8,1 plus 9، moins 8,1 plus 9 égal. Donc هنا عندي ثاني l'addition ديال deux nombres relatifs، يعني جوج الاعداد نسبيه، هذا عنده moins وهذا عنده plus. Donc هنا في هذه الحاله ملي تكون عندي l'addition اش كندير؟ كنحتفظ بالاشاره ديال العدد الكبير. شكون العدد الكبير هنا؟ هو 9. Donc النتيجه تكون plus، كنحتفظ بالاشاره ديال le signe ديالو هي اللي كنحتفظ بها، ثم كندير عمليه الطرح، يعني 9 نحيد منها 8.1. باش ما تبقاوش دوخو تقولوا لا استاذ، 8.1 هي اللي خصنا نحيدو منها 9. لا، دابا شوف، ملي يكون عندك deux nombres مختلفين، واحد عنده moins واحد عنده plus هكا، يعني تكون عندنا l'addition ديالهم، كنحتفظ بالاشاره ديال العدد الكبير. هذه اول عمليه. ثاني عمليه كندير عمليه الطرح، ومن طبيعه الحال الكبير غادي نحيد منه العدد الصغير. Donc 9 نحيد منها 8.1، donc النتيجه هي 0.9، donc هي plus 0.9. D'accord. دوزو 14 plus moins 17، نفس العملية. هنا عندي deux nombres négatifs، deux nombres relatifs، عفوا، deux nombres relatifs، يعني واحد عنده plus. قول لي علاش درتي هاد plus هنا؟ لانها soit درناها soit ما درناش ماشي مشكل. Plus moins 17، donc هنا عندي عملية الجمع كذلك، عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفين. إذا غنحتفظ بالإشارة ديال العدد الكبير اللي هو 17 وندير عملية طرح، 17 نحيد من 14 هي 3. شحال سهلة! طبقوا هاد القاعدة باش ما تلقاوش مشكل تماما في الحساب ديال les nombres relatifs. Donc 3,2، 3,2، 3,2 plus moins 1,2. دابا لاحظوا معايا هاد العملية هذه اللي بدينا الآن، عندي عملية هنا كانت عندي عملية الجمع، وهنا كذلك كانت عندي عملية الجمع، لكن هنا كانت عندي عملية الجمع ديال عددين عندهم إشارتين مختلفين، هذا عنده moins وهذا عنده plus، هذا عنده plus وهذا عنده moins. لكن الآن عندي عملية الجمع ديال عددين عندهم نفس الإشارة، هذا عنده moins وهذا عنده moins. Donc باش غادي نحتفظ؟ قلنا حنا اول حاجه خصنا نشوف le signe. هنا كنحتفظ بالاشاره ديال العددين، بما هذا عنده moins وهذا عنده moins، donc كنحتفظ بالاشاره ديالهم بجوج، نحتفظ بال moins. وشنو غندير؟ غندير عمليه الجمع، ما عنديش عمليه الطرح لان العددين عندهم نفس الاشاره. اذا 3.2 زائد 1.6، عفوا فاصلة 2، هي 4.4. Donc النتيجه هي 4.4. مزيان مزيان، très bien. ندوزو عندنا 7 moins moins 7. دابا حنا مشينا لمرحلة واحدة أخرى. شنو عندنا؟ شنو هي؟ حنا مبقاش عندنا دابا عملية الجمع، ولات عندنا عملية الطرح ناقص، صافي. Donc هنا بحال اللي عندي هذا plus وهذا moins، donc هاد العملية هادي هذا عنده moins وهذا عنده plus، اذا هاد العددين عندي عملية طرح، ماذا؟ طرح عددين عندهم اشارتين مختلفتين. اذا باش غادي نحتفظ باش من اشارة؟ اذا هنا خصني نحيد الاقواس. كيفاش نحيد الاقواس؟ انتبه معايا. اذا نخلي هاد plus 7 في بلاصتها، ياك، وعاد عندي هاد القوس، قلنا لك القوس العدد اللي داخل الاقواس مسبوق باشارة سالبه، خصني نغير ليه الاشارة ديالو. اذا هذا مسبوق عدد سالب مسبوق باشارة سالبه، donc خصني نغير ليه الاشارة، donc غتولي هي زائد 7. نحولها لجمع باش تسهل عليا القضية، واضح؟ كي درتي لها استاذ؟ واخا بشوية. قلنا دابا حنا عندنا هنا عملية الطرح. طرح شنو؟ طرح عددين عندهم اشارتين مختلفين. Donc اول حاجة هنا نحاول نحيد الاقواس باش نحولها لعملية الجمع اللي تنعرف من قبل. اذا قلنا باش نحيد القوس كنشوف الاشارة ديال العدد اللي قبل منه، او عفوا كنشوف الاشارة اللي قبل القوس. اذا كانت الاشارة سالبه خصنا نغير ليه الاشارة باش رجعنا زائد. اما اذا كانت الاشارة هنا موجبه plus يعني ما كنغيرش ليه الاشارة، كنخليها كما هي، كما غنشوفوا في الحالات اللي جاية. اذا هنا العملية بسيطة، 7 زائد 7 donc هي زائد 14. ايوا استاذ كانت عندنا ناقص وناقص هنا ولات زائد 14، كدرتي ليها كدرنا ليها كما شفتوا، صافي. اللي ما فهمش يزيد يسول في les commentaires، وراه من طبيعة الحال راه كاين فيديو خاص بالشرح le signe ديال les nombres relatifs في l'addition، في la multiplication، في la division، في la soustraction. D'accord. Donc هنا عندنا 0 moins 3. Donc هنا عندنا 0 و moins 3، نفس العملية اللي قبيلة، تخليو 0 في بلاصتو، وهذه نغير لها le signe غتولي plus 3. كي درتي ليها الاقواس مسبوقا بناقص، donc خصنا نغيرو الاشارة ديال هاد العدد تولي plus. Donc 0 plus 3 راه هي plus 3. شحال ساهل، très bien. من بعد عندنا moins 4,7 égal. Donc هنا باش ما يبقاوش خالعينكم هاد الاقواس نحيدهم، هنا الاقواس مسبوقا بزائد، donc غنخليو الاشارة كما هي ناقص 6.7. اذا هنا كي داير الاشارة ديال العددين، العددين عندهم نفس الاشارة، اذا بما ان العددين عندهم نفس الاشارة غادي نجمعهم، هنا عندهم moins وهنا عندهم moins، donc غنجمعهم ونحتفظ بالاشارة ديالهم بجوج، donc هي 10.7. Donc ملي كيكون عندي العددين عندهم نفس الاشارة كنجمعهم، صافي. Très bien. 19 moins 20، donc هذه سهلة بزاف. Donc هنا عندي عددين عندهم اشارتين مختلفين، donc غنحتفظ بالاشارة ديال العدد الكبير اللي هي ناقص، وغادي ندير عملية الطرح، اذا النتيجة هي 1. مزيان. لاحظوا معايا دابا غندوزو la multiplication. عندي 6 fois moins 4. Donc اول حاجة راه كنتهمني هي le signe، ياك عندي plus هنا fois moins، plus fois moins هي moins، ديما ملي كنضرب plus في moins هي moins. عاد نضرب العددين، 4 في 6 هي شحال؟ 4 في 6 هي 24، تبارك الله عليكم. ثم العملية الثانية moins 9 fois moins 7. الكتابة اللي درت صحيحة؟ لا أستاذ، خاطئة من طبيعة الحال، خصني ندير أقواس. هنا ماشي مشكل ما نديروش، ولكن هنا ضروري. علاش؟ ما يمكنش تكون multiplication متبوعة ب signe moins بعدا أو plus، ضروري يكون بيناتهم قوس. Donc ناقص في ناقص، moins في moins هي plus، و9 في 7 هي 63. Très bien. هنا عندي moins 36 divisé par moins 6. Donc هنا ملي كتكون عندي la division moins مع moins بحال la multiplication، بحال مكاين بيناتهم حتى فرق، يعني ملي كتكون moins الفوق و moins لتحت كنحيدهم والنتيجة تكون plus. 36 نضربها في 6 حتى ديرو عملية الضرب، 36 نضربها في 6 وشوف النتيجة شحال. Très bien. Donc انا اللي كيهمني الان هو الاشارة. عندي 12 divisé Par moins 2. Donc هنا هذا عنده plus وهذا عنده moins, donc النتيجة تكون moins. بحال la multiplication، كتعدي la multiplication ديال واحد العدد موجب في عدد سالب، النتيجة تكون سالبة. نفس الشيء هنا، عندي القسمة ديال عدد موجب بعدد سالب، donc النتيجة تكون سالبة. 12 مقسوم على 2 هي 6. واخا، عندي 2 exposant 4، donc هنا خصني نحسب 2 exposant 4، يعني هي 2 fois 2 fois 2، ربعة المرات، c'est clair. Donc 2 fois 2 هي 4، fois 2 fois 2، donc 4 fois 2 هي 8. هادي هي هادي، وهاد الجوج هما هادي، غنبقاو غاديين. Donc 8 fois 2 هي 16، donc ال résultat هي 16. واخا، نجيو لهنا، عندي moins 3، moins 3 exposant 3. Donc هنا خصني كتهمني le signe، هنا ما عطانيش le signe، هنا ما كتهمني. دابا عندي le signe هي الاهم دابا، ماشي العمليه ديال الحساب هذا العدد مع هذا. واخا، donc هنا عندي le signe داخل الاقواس وعندي هاد l'exposant فوق القوس، مزيان. اذا هنا حتى هاد le signe راه محسوبه مع هاد l'exposant هذا. Donc هنا le signe، النتيجه واش تكون plus ولا moins؟ غتكون moins. كي درتي لها استاذ؟ لان هاد l'exposant هذا impair. شنو هي impair؟ Impair هي فردي. فردي يعني واحد او ثلاثة او خمسة او سبعة او تسعود او 11 او 13، هادو كيتسماو les nombres impairs، فردية. وعندنا الأعداد الزوجية هي ربعة، جوج، ربعة، خمسة، وحتى ال zéro، حتى ال zéro راه pair. وعندنا شو، ماشي خمسة، جوج، ربعة، ستة، ثمانية، ستة، ثمانية، 10، ainsi de suite. هادو كنسميوهم les nombres pairs. Pairs يعني الزوجية. واضح، تبارك الله عليكم. Donc هذا فردي ياك؟ لانه يوجد مع هذه المجموعة، هو الثلاثة، هو الثلاثة. اذا النتيجة، بما اننا كان toujours الا كان عندي l'exposant فردي وعندي le signe هنا داخل الاقواس، le signe غتكون moins. عقلوا عليها مزيان. ثم 3 أس 3، donc نحتفظ بال moins وندير 3 مضروبة في 3 مضروبة في 3. إذا 3 في 3 هي 9، مضروبة في 3، إذا هي ناقص 27. هكا نكونو سالينا هاد العملية. ندوزو. واخا، ندوزو العملية اللي من بعد منها سيدي، هي 2,1 exposant 1. حنا شفنا ان اي عدد exposant 1 راه le même، كيبقى هو هو، صافي. Donc هي 2، عفوا، ماشي 2,1 وانما 2,3. Donc هي 2,3، تبقى نفسها. Moins 5 exposant 0، يلا هضرت لكم على ال zéro. ال zéro pair ولا impair؟ Donc ال zéro قلنا pair، يعني زوجي. Donc هنا عندي moins داخل الاقواس، donc غتولي plus. Plus شنو؟ Donc اي عدد اس zéro كيساوي واحد، donc هي plus un. عقلوا عليها مزيان، عقلوا عليها مزيان، صافي، très bien. واخا سيدي، ثم دابا دازنا عندنا المرحلة واحدة أخرى وهي les exposants écrire sous la forme. خصنا نكتبو دوك les exposants على شكل 10 أس n. Donc عندي a كتساوي 10 أس 4 ضرب، multiplication ou bien multiplier 10 أس 3. Donc عندهم la même base، عندهم 10، 10 هنا، donc نخلي 10 ونجمع هاد les exposants، donc هي 4 زائد 3. لاحظ مزيان، هنا ضروري خصها تكون عندي la multiplication. اما الا كانت عندي عمليه الجمع هنا او الناقص، ما عنديش الحق ندير هاد العمليه، كنديرها في عمليه الضرب او عمليه القسمه. اما عمليه الجمع والطرح ما عنديش الحق نديرها. Donc هنا عندهم نفس la base، وثاني خصو يكون عندهم نفس la base، يعني تكون هنا 10 وهنا 10. اما الا كانت هنا 10 أس 4 وهنا مثلا 8 أس 3، ما عنديش الحق ندير هاد العمليه. Donc خص يكون هنا 10 وهنا 10، أو هنا 3 وهنا 3، أو هنا 7 وهنا 7، المهم يكون عندهم نفس la base. Donc عندهم نفس la base، غادي نجمع les exposants ديالهم. إذا النتيجة 4 زائد 3 هي 7. أنا كتبتها على شكل كما طلبوا، كتبتها على شكل 10 أس n، ها هي 10 و n هي 7. صافي، عندي B كتساوي 10 أس 7 le tout exposant deux. Donc هادي كيفاش كنتعامل معاها؟ كنكتبها على هاد الشكل، وهاد حين كنحيد القوس وكندير multiplication هنا. Donc هي 10 أس 7 ضرب جوج هي 14، donc 7 أس 14. C، donc C عندي 10 أس 3 le tout exposant 3 fois 10 exposant 2. Donc حنا شفنا هاد العملية بحال هادي، donc غنكتبها 10 أس 3 fois 3 fois 10 أس 2. Donc à la ligne, donc 10 exposant 3, 3 fois 3, c'est 9, fois 10 exposant 2. Donc il y a 10 exposant 9 plus 2. Donc il y a 10 exposant 11. Donc كما شفتوا العمليات بسيطة جدا. Très bien, ندوزو لهاد l'exposant هذا. D كتساوي 1000 fois 10 exposant 2. Donc هاد 1000 الا بغيت نكتبها على شكل 10، donc هي 10 exposant 3، لأن 10 exposant 3 هي 10 مضروبة في 10 مضروبة في 10، إذا النتيجة هي 1000. Donc 1000 راه هي 10 exposant 3 multiplié par 10 exposant 2، donc هي 10 exposant 3 plus 2، donc هي 10 exposant 5. حنا كتبناها على شكل 10 exposant n. واخا، très bien. ندوزو لهاد ال tableau، compléter puissance ou le signe. عندي 3 أس 7، كيفاش غتكون le signe ديال هذا؟ هو اصلا ما عنده لا moins لا plus، donc le signe ديالو غتكون plus. النتيجه ديال le signe غتكون plus، donc le signe ديالو غتكون plus، donc هنا خصنا نديرو plus. هذا عندي moins، لاحظوا معايا هنا moins 15 exposant 6. Donc toujours بما ان هاد ال moins داخل الاقواس، كي داير l'exposant هذا؟ Pair، زوجي، لان قلت لكم الاعداد الزوجيه هي الزيرو والجوج والربعة والستة والثمانية والعشرة واثناش والربعطاش وستاش وثمنطاش ومية وميتين وربعمية وخمسمية وهكذا. صافي، donc كنسميو les nombres pairs، الاعداد الزوجيه. اللغه العربيه كتعقلوا عليها اكثر من الفرنسيه. الزوجيه صافي، يعني كتكون قابله للقسمه على زوج، d'accord. Donc الا كانت هاد العدد زوجي وعندي هنا هاد la base négative، la base يعني سالب، راه ال résultat تكون plus. اما مثلا افترض ناقص 15 اس 5 او اس 9 ولا 7، donc كي داير هذا؟ Donc هذا ولا pair، لانه ما كاينش مع هادوك ولا مع الاخرين، impair، الاعداد الغير زوجي، donc غيولي النتيجه تكون ناقص. صافي، دابا حنا ماشي في هذه، حنا دابا في هذه الحاله، donc النتيجه تكون plus. Très bien. من بعد لاحظوا معايا هو العمليه اللي هضرت لكم عليها عطانا دابا. Donc عندنا moins 1 exposant 3، كي داير هذا؟ Impair، لانه مكاينش مع هادو، donc النتيجه هي moins. هو طالب مني هنا le signe، donc نكتب له moins هنا، moins 15. لاحظوا معايا هنا واحد الفخ، moins 15 exposant 6. واش هاد ال moins داخله تحت هاد l'exposant؟ كاين الاقواس؟ ما كاينش الاقواس، وبالتالي فان هاد 6 راه exposant عندي، l'exposant عندي 15 بوحدها، ماشي ديال هاد ال moins، وبالتالي ال résultat هنا غتبقى moins. ردوا البال، الا عطاكم الاقواس ديك الساعه طبق هاد القاعده اللي قلنا، ما عطاكش الاقواس خلي le signe كيما هي. تبارك الله عليك. Donc هنا من بعد كنجيو اسيدي اخر exercice. Soit A B C D un carré. Donc عندنا A B C D un carré، يعني واحد المربع، ياك؟ Un carré هو المربع. تبارك الله عليكم. Donc compléter. Donc حنا كنعرفوا ان هاد le signe هاد اش كتعني؟ هادي كتعني parallèle، لا C كتعني perpendiculaire، يعني عمودي، يعني عمودي، perpendiculaire. وهادو اش كيعنيو؟ هاد جوج خطيطات هادو كيعنيو parallèle، يعني متوازي. صافي، donc هادو خصهم يكونوا محفوظين عندكم. هذا perpendiculaire يعني عمودي، وهذا parallèle. واخا، عندنا واحد A مع AD. فين هو AD؟ نجي نقلب. واخا. نديروها هنا باش تبان لكم. حنا عندنا ال carré على هاد الشكل ياك، عقبلو على هاد الرسم وصافي. Donc carré هو A B C D، راه عش هادي ماشي carré ياك، عقبلو عليها واخا. Donc عندنا A B C D، فين هي A D؟ هو هذا ال côté هذا A D هو هذا ياك، مع راه perpendiculaire على A مع، donc هاد A D يكون perpendiculaire على من؟ واش perpendiculaire على BC؟ لا، هو اصلا قال لي A، donc واش غيكون perpendiculaire على AC؟ لا، donc perpendiculaire على AB. Donc هنا خصها تكون B صافي. Donc AB راه perpendiculaire، ها هي AB راه عمودي على AD. واخا نجيو ل DC، فين هو DC؟ هو هذا، راه parallèle مع من؟ مع BA. اذا parallèle مع هذا، موازي مع هذا، هذا موازي مع هذا، c'est clair. اما هذا اللي كما شفنا من قبل، هذا راه perpendiculaire على هذا صافي. Très bien. Donc AB راه parallèle مع DC، AB parallèle مع DC، donc هنا تكون A. D'accord. BC، واخا فين هو BC؟ ها هو B و C، هذا كي داير مع AD؟ BC و AD، B هذا BC هذا ال côté هذا مع هذا كي دايرين؟ كما كتشوفوا راهم parallèles، donc غنديرو جوج شريطات هكا parallèles صافي. Très bien. Construire le point I. I, I, I. Le milieu de segment AB. إذا I هي le milieu ديال le segment AB. فين هو ال segment AB؟ هو هذا. إلا كانت I هي ال milieu ديالو، كيفاش غنرسمها؟ Donc ما نرسمش، ما نجيش ناخذ المسطره، مثلا هو فيه 2 سنتيمتر، الا كان فيه 2 سنتيمتر غنجي لواحد، غتكون I هي واحد، هي le milieu ديالو. لا، خصني ناخذ البيركار وندير هاد ال côté هنا وندير هاد ال côté هنا وهاد ال côté هنا على هاد الشكل وهاد ال côté هنا، وناخذ المسطره وندير هذا. كتعرفوا ديروا هاد العمليه. Très bien. من بعد سيدي قال لك ان le point G le milieu de le segment AD. فين هو AD؟ ها هو AD، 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 AD. Le milieu ديال AD هو G. نفس العمليه، donc G غادي تكون تقريبا هنا في le milieu. من طبيعه الحال تاخذ البيركار ديال côté هنا و côté هنا، وتاخذ البيركار وتوضع arc، ماشي côté عفوا، دير arc واحد اخر، تاخذ المسطره وهذيك le point de l'intersection مع هاد la droite اللي غادي ترسم هنا وهاد la droite ou bien le segment AD راه هي le point G. وهكا نكونو سالينا la question الثانيه. Montrer que، بين ان I A كتساوي G A، وهذا غادي نخليكم تجاوبوا عليه في les commentaires، ومن طبيعه الحال غادي نعطيكم التصحيح ديالو في les commentaires. يلا يا شباب، ولوني حنيت يديكم كما كتقولوا. Donc او كما كنقولوا، ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم كاملين ودعموا la chaîne ديالكم بالمشاركه ديالها مع جميع الاصدقاء، ونتلاقاو ان شاء الله تبارك وتعالى في les commentaires باش نجاوبوا على la question الاخر. من طبيعه الحال نتوما اللي تجاوبوا عليه وانا غادي نصحح لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.